هذا ال matériel جديد بديل. Donc احنا ما نحسدو حتى واحد، القليل ما نحسدوش واللي بدراهمو ما نحسدوش. اللي بدراهمو يروح اوبل، واللي شوية يروح يشيري، والقليل يروح للسوق. كل واحد قدوس. احنا ما نحسدو حتى واحد، حتى مول الدراهم ماهوش صايب شي يشري، ولا صحابنا ما كاش. كاين اللي عنده دراهم ماهوش صايب شي يشري، يجي هنايا ما يسيبش جديد. هما لي هكا، ما حنايا ماذا بينا مول الدراهم يشري اوبل. يعني حاجة مليحة كي دخلوا اصلا الوطن. الانسان ما يجحدش، هذه حيه تاع ربي ما يجحدهاش الانسان. هذه حيه توفير، هذا مليح مليح للبلاد ومليح للانسان اللي عنده دراهم. كاين اللي عنده دراهم وما يقدرش يشري يا صاحبي. دولة. بس على دروك يشري. انا راني نشوف كما قال لك اخي، occasion نصيب l'auto simple ولا نشريها. نشريها. بصح اللي شوية كاين اللي ما يبغيش يركب، واحد انسان ركبها الاولى l'auto ما يركبهاش، يركب اخويا l'auto تاع la maison بالبركة عليه يروح يشيري. كاين اللي اكثر من شيري يروح الاوبل، وهذه هي اصحابنا. ان شاء الله. الانسان شيء، الانسان في الكلام ما يحسدش روحه وما يحسدش الناس، وانسان يكون كريم حتى في الكلام. سبحان الله، كاين ها الشيخ، كاين اللي يهضر معاك وما يهضرش معاك نيشان، كاين اللي يهضر معاك انا بصح والله ما يهضر نيشان. احنا نتمنوا رجال الاعمال هنا في تيارت يعني يدخلوا كيما هنا les marques كاع مكاش، يعني اوبل مكان، جيلي مكان، شيري مكان هنا في تيارت. رسالة لرجال الاعمال واش تقول؟ احنا رسالة لرجال الاعمال، ماذا بينا يكون هنا قريب لل secteur تاعنا. دروك كي تشوف هنا تيارت ما كاش كاع، تروح للشلف. تروح للشلف، علاه تروح للشلف؟ وعلاه تروح لعين الدفله؟ وعلاه تروح للجلفه؟ علاه هذا ال secteur تاع تيارت كاع منا ما كاش فيه؟ Normalement على الاقل وكالة، لا بغات في تسمسيلت، لا بغات في غليزان، راه قريب لينا. لا بغ... خاصنا في تيارت. وحنا خاصنا في تيارت. رجال الاعمال تاع تيارت انهم يستثمروا هنا. حنا نهضروا على تيارت، حنا نقولوا كاع ما بغاوش يديروا اسدي يقربونا. علاه ما هذه ما في الخريطة؟ Normalement الوكالة هذه وتكون وكالة في تيارت ولو تكون وحده، هذه هي اللي لو كان نقولوا يعني ما بين شيري واوبل وجيلي، واش رايك، واش متمني يكون هنا في تيارت؟ احنا نتمنى حنا يا سي محمد، يا سنة صلي على النبي، شاني قلت لك من كلامي الاول، قلت لك حنا ما نحسدوا حتى واحد، حنا ماذا بينا يكونوا كاع الماركات. مول الاوبل بالبركة عليه الاوبل، مول الشيري يروح، مول الجيلي يروح، مول السوق يروح للسوق. كاين اللي عنده يرحم والديك تاع 200 مليون يشري 200، وانا عندي 150 يشري 150. نعم نحوس الجقه الشيري هو واحد كيف راه كانت تدير 40، انا قاعد كيف واحدة ب 40، هي هذا هو الحل. اسمع، لو كان ما دخلوش الوقت وما يدخلوش الوطن، نقول لك حاجة، الماريتي نظن تولي يدير 200 مليون ولا 300 مليون. يا شيخ. صحيح ها صح، كرهها غير تزيد. الشعب حنا غير يدمر غير يدمر غير يدمر، هو اللي وصلنا لهذه الحالة. والسمسور موش يرقد الليل. انا نخبرك الجيلي راه عندها la technologie تاع الجي تاع الفولفو، ياك تيبغوا ليه كرهو 2013 اكسن 2013 فيها 240 مليون. مريض هذا، راك مريض. حنا حشنا الساشيات، ركب في ال sachet في جديد ما على باليش بك. وهذا السوق اليوم كاع راهم يربوا كاع، حسبونا الله ونعم الوكيل، كاع راهم يربوا، ياك راهم كاع يربوا. اسمع، راهم يقولوا لوبيل الموتور تاعهم مش مليح. علاه ما تروحش دير des recherches، دير des études؟ على بالك لوبيل تاع دروك يقول لك la chaîne راه يدور في الزيت، ياك علاه ما تروحش تبدلها على 50 mille؟ في الكاتالوج تبدلها على 50 mille، من تمشي بها 200 mille تقول لي مش صادق. ميغان تروح تساوي مع 2000 يقول لك عطوني 165، والشيري دير 200 مليون، فيها ال toit، فيها caméra avant arrière، فيها rabattable anti-démarrage، les airbags، ال toit، فيها كل شيء. هي كيف يا جماعة العشيطه خبك شي؟ المشكل وين راه؟ المشكل راه في الشعب، ماناش كاع فاهمين، ماناش فاهمين. double de 320، علاش تشريها ب 400 انت؟ علاش تزيدوا 100 مليون فايده؟ علاه ما نشريها خلص 320 وقال نزيد 100 نشري بها l'auto من برا؟ حنا الشعب اللي غادي نسوق على بعضنا. لا فيات تيبو خرج ب 315، سيبها في السوق 380، مازال لوغان 240، لوغان 240 مليون، هبلتوا الشعب غلى سوق. يعني واش رايك يعني في القانون الجديد هذا اللي راهم يهضروا عليه، انه كي تشري شيري ولا جيلي من على 5 سنين ما تطيقش تبيعها؟ La procuration ما تاكلش، ما تاكلش. يعني هذه المعاودي ما معاودي ما عنده ما عنده وين يتخبط. مسيو تبون بارك الله فيك، انا نقول له ماذا يعني ثمن هذا القانون. Oui، شوف عندك، شوف اللي يدير له procuration يدخلها للحبس direct، يدخل للحبس. كي هو كي السمسور، انا مسميه السمسور، انا مسميه السمسور. علاه؟ خاطر يشبه العبقور، ما يسماش ما هذا السمسور ما يسواش، خاطر شي ما يرحمش خويا القليل، ما يرحمش ما يرحمش. الوكالة ما تاكلش خويا من هذا المنبر، الوكالة ما تاكلش السمسور. والسلام عليكم ورحمة الله.